السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حبايبي الغاليين عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وعلى خير دايما ان شاء الله. شايفين المهزلة اللي حصلت لي؟ والله انا اللي عملته في نفسي والله. بعد ما نضفت المطبخ وكده وظبطت الدنيا، والله كنت حاسة ان تركيب الرخام ده حاجة سهلة يعني. بصراحة بهدل لي الدنيا خالص، وكأني ابو زيت ما غزيت ولا نضفت اي حاجة، الحمد لله رب العالمين. المهم بقى، زي ما شفتوا كده انا ركبت الرخامة من قدام المطبخ كده وانا داخلة من جنب الدولاب بتاع المطبخ كده، وركبت كمان رخامتين من فوق. كل حاجة هنشوفها بالتفصيل طبعا واحنا بنروق مع بعضنا ونظبط الدنيا ان شاء الله. وكمان يعني ركبت واحدة كمان من جوه المطبخ، يعني جنب البوتاجاز كده، وواحدة من تحت كمان بتساعدني ان انا اشيل عليها اي حاجة كده من تحت كمان. فيعني الرخام ده حاجة جميلة جدا، بس بصراحة بهدل لي الدنيا خالص. والتراب زي ما انتوا كنتوا شايفين ده، انا كنست اليوم ده، يعني الراجل خلص كده في العشاء، وكنست وروقت الدنيا وخلصتها كلها لحد يعني في الليل، وما كانش فيه ميه. يعني انا ما مسحتش والله، ما كانش اليوم ده ما كانش فيه ميه. وقلت تاني يوم بقى الميه تيجي كده واشتغل بقى على نظافه، طبعا انتوا عارفين الميه محتاجاها طبعا. فقمت الصبح، زي ما انتم شفتوا كانت الدنيا نوعا ما اترتبت على الارضيه وكل حاجه لما لميتها يعني. وبعد كده حبايب قلبي قلت بقى فتحت الدواليب والله، ولقيت الدنيا كلها متبهدله، يعني كل حاجه عايزه تنزل وتترتب وتتنضف. المهم بقى حبايب قلبي، بدأت كده نزلت اول حاجة، اول ضرفة من بره كده كان فيها الخلاط، وكان فيها كمان الكوبايات من فوق كده. يعني في حاجات هغير اماكنها كمان، يعني نزلتها وهغير الاماكن بتاعتها. وكمان في حاجات طلعتها من النيش لان عايزه استفاد منها. بصراحه انا يعني النيش بتاعي انا زي ما قلت لكم نفسي ان انا افضيه اصلا، ويعني انا مش محتاجاه، عايزه حاجه تكون صغيره اقل يعني، لانه النيش بتاعي كبير. فحبيت ان انا اطلع منه حاجات طبعا بدل ما انا اشتري وكده وانا محتاجه الحاجه ديت، فقلت ان انا اطلعها. فطلعت الطقم ده اللي انا بغسله معاكم، طقم التوابل ده. وكمان بقية الطقم ده، انا الطقم ده كنت مطلعاه وبقيته طلعته. يعني في حاجات كتير جدا انا محتاجاها، غير كده ان انا يعني من ساعة ما اتجوزت كان عندي طقم لونه عسلي كده، طبعا اتكسر يعني على المدى الوقت، يعني اتكسر معايا. ويعني في حاجات باحتاجها يعني، فاضطريت ان انا اطلع حاجات من النيش بدل ما انا ايه اشتري وكده. وغير كده كمان الموضة يعني اتغيرت، فلما اجي ان شاء الله اعمل حاجة كده ان شاء الله، اشتري حاجة كده بسيطة وسيمبل، وتكون برضو موضتها تكون حلوة. فقولوا لي بقى ايه رأيكم لما انا طلعت من النيش وكده الحاجة ديت؟ يعني مش كويس يعني ان انا طلعتها، وقلت ان انا استفاد بيها احسن. المهم بقى ابتديت ان انا اغسل الحاجة كده على طول، يعني على طول من التراب بس مش اكتر. بس عايزه اقول لكم الدنيا اتبهدلت خالص، يعني انتوا هتتصدموا في حاجات كتير كده هتبان في وشكم. وانا باخدها يعني وبنضفها، يعني بصراحه التراب يعني مش لمس يعني المطبخ بس، لمس الصاله بره وجا بره، والحمد لله انا ما كنتش لسه خلصت ولا روقت بره يعني. في التنظيفات يعني بتاعه الشتا طبعا، والحمد لله لسه يعني الشتا برضو لسه ما شدتش حيلها شويه معانا. فكله ان شاء الله هيجي بسهوله جدا الحمد لله رب العالمين. بس اهم حاجه ان الواحد يعمل الحاجه اللي هو عاوزها. والحمد لله ان انا عملت الحاجه ديت ونفعتني خالص الحمد لله. وعلى فكره مش مكلفها خالص ولا اي حاجه، يعني تركيب الرخام ده ما كلفنيش اي حاجه الحمد لله رب العالمين. المهم بقى بعد ما مسحت الدواليب، يعني انا مسحت الضلفه اللي كان فيها الخلاط، ودي ده اللي هو الدولاب. بدأت ان انا امسح الدولاب، يعني مسحته وخلصته وفرشته كده، وبمسحه واغسله طبعا بالليفه والصابون علشان طبعا التراب وكده ما يبقعش معايا، وبنشفه كمان. وزي ما انتوا شايفين خدت الضرفه الاولانيه كده، حطيت فيها الخلاط والعجانه وطبعا المضرب، يعني لميت الاجهزه كده فيه على طول من فوق، علشان برضو مش بيبقى لها مكان برضو على الرخام. زي ما انتوا عارفين الرخام يا دوبك انا عايزاه علشان اسند عليه حاجات كده، وزي ما قلت لكم يعني.
يعني الرخام انا مش عاملاه ان انا املاه حاجات واحط عليه ويعني اعمل عرض والكلام ده، لا انا عاملاه ان انا محتاجاه هستفاد منه. يعني الحاجة اللي انت تعمليها وتستفيدي منها هي المفروض ان انت تعمليها، يعني المفروض. المهم بقى حبايب قلبي، طبعا انتوا عارفين ان المطبخ بتاعي بعافية شوية زي ما انتم شايفين كده. يعني الدرج ده اساسا كان درج يعني مقفل وكويس يعني. فالمهم الالمونتال بتاعه طبعا او الخشب بتاعه اللي هو لونه البرتقاني اللي من حواليه اتكسر لوحده والله. يعني واحنا بنفتح كده بنلاقيه بيقع، كان بيقع لوحده. يعني هو المطبخ بعافية شوية، بس انا طبعا ما ينفعش ان انا اغيره زي ما قلت لكم، هيحتاج مني مبلغ كبير جدا، وانا طبعا مش حابة ان انا اغيره في المكان ده، لان المكان ده هو اساسا انا مش قاعدة يعني في بيتي وكده، انا قاعدة في شقة يعني في بيت حماية من فوق، او بيت ورثة وكده، فمش قاعدة لوحدي يعني. فمش حابه ان انا كمان ان انا اعمل فيه، لانه المطبخ زي ما انتوا عارفين ضيق، فانا قلت استفاد بكل حاجه، حاجه كده احسن من ان انا ابهدل نفسي ويعني اعمل حاجات ملهاش لازمه. وغير كده كمان الحمد لله يعني انا بعمل حاجه اللي على قدي يعني. المهم بقى حبايب قلبي، كنت بغسل طبعا اي حاجه واخليها تتصفى، وبعد ما تتصفى المها واروح طبعا على كل ضرفه ضرفه كده والم فيها كل حاجه. يعني انا لميت طقم الاركوبال ده، لميته لوحده كده في جنب، وبحيث برضو لا يتكسر مني ولا اي حاجه، وانا مش بفرده، انا لميته كله في ضرفه واحده زي ما انتم شفتوا كده، في رف واحد يعني. المهم برضو عند الطقم ده بقى فرادي، كنت شارياه كده برضو ايام الفرح. انا ما اشتريتش اي حاجه يعني، ما اشتريتش غير المشتريات اللي انا وريتها لكم الفيديو اللي فات. دي حاجات يعني مودرن وانا كنت محتاجاها، ويعني انا ما جددتش، انا اول مره اعمل اي حاجه معاكم الحمد لله رب العالمين يعني. فحابه ان انتم بقى تشجعوني كده وتقولوا لي على الحلو وعلى الوحش وعلى اي حاجه. المهم حبايب قلبي، الطقم ده كان يعني انا كنت شاريه منه قطع، هو كان اساسا طقم صيني عند الراجل يعني. فواخده منه حاجات كده، واخده منه اطباق، واخده منه فناجين، واخده منه يعني اللي هي اطباق الكيك دي. بس يعني ما اخدتش حقي اكتر من كده، لانه كان متكسر طبعا، والراجل كان مضطر ساعتها ان هو يبيع منه فرادي وكده علشان ما يخسرش برضه. فاشتريت منه حاجات يعني عجبتني، والحاجات الفرادي بتكون احسن برضو، ما بتتحكميش بحاجات يعني، في حاجات ما بقاش لها لازمه في الطقم يعني كله، فاهميني؟ فانا اخدت الحاجات اللي انا هستفاد منها بس. كمان غسلت العلب بتاعه الجيلي والكريم كراميل، ويعني حاجات يعني كل حاجه غسلتها بصراحه. وكنت بفضي زي ما انتوا شايفين كده، فضيت بقى من فوق البوتاجاز كده الحته السمبوكسه ديت بتاع البوتاجاز، يعني بتشيل ما شاء الله حلوه جدا. هشيل بقى فيها حاجات الالمونيا والستانلس، يعني انا كنت بحط فيها البلاستيكات وكده، فطبعا مش هينفع ان انا احط فيها، والحمد لله ما حصلش حاجه علشان هي من فوق البوتاجاز برضو. بس انا قلت هغير مكان البلاستيكات خالص وهطلعها لبره، ومن فوق البوتاجاز بقى هشيل الحلل زي ما قلت لكم، وهشيل اللي هو الصواني اي حاجه يعني الومنيا واستانلس هشيلها من فوق من الناحيه دي، علشان برضو تبقى متظبطه والاماكن تبقى متظبطه يعني. ده دولاب برضو من جنب البوتاجاز كده اللي هو فوق الرخامة عدل. شلت فيه طبعا مكان، نظفت مكان الحلل كده وعلى طول يعني نظيف هو الحمد لله. والطقم طبعا الحلل الاستانلس وطقم التيفال ده كل ده بتاع الفرح بتاعي على فكرة يا جماعة. انا ما جددتش اي حاجة. يعني انا ساعه الفرح جبت الثلاث اطقم دول، جبت تيفال، وجبت اللي هو الصاج ده الاحمر، وكمان جبت الاستانلس على طول عليات استعمالي فيه بصراحه وحلو جدا، احسن حاجه الاستانلس يعني. كان في حد سألني قبل كده وقال لي الطقم ده منين وبكام والكلام ده. طبعا انا الطقم ده يا حبايب قلبي جبته، يعني انا جايباه من 10 سنين، جايباه ب500 جنيه يعني مش مبلغ على فكرة، ده مش ب500 كمان، ده بأقل، ب350.
بس حاجة جميلة جدا ما شاء الله عليه زي ما انتوا بتشوفوا، وكمان انا بطبخ فيه وشايفين يعني الحاجة بتاعته، الخامة بتاعته. المهم بقى في الايام دي اطقم حلوة جدا، في طقم اسمه بونيرة برضو استانلس حلو خالص. يعني انا جبته لبنت اخويا كده في الفرح وكان حلو خالص ما شاء الله عليه. ويعني الحاجة اللي تشتريها بيقولوا 18/10 حاجة حلوة جدا، يعني لما تيجي تشتري الحاجة 18/10 بيبقى حلو جدا في الاستانلس او الجرانيت او السيراميك، بيبقى في الحاجات دي يعني. بس انا مش عندي يعني جرانيت ولا سيراميك يعني الحمد لله. لسه ما جددتش يعني الحاجات دي، ولسه ما اضطريتش ان انا الجا ليها يعني. بس الاستانلس احسن حاجه في الاستعمال يعني في كل حاجه. بعد كده بعد ما رصيت يا حبايب قلبي الرصه ديت، انا على طول زي ما بقول لكم بغسل الحاجه واصفيها وبعد كده ارص على طول، علشان طبعا المكان على المطبخ وكده وكل حاجه عايزه تنزل، فلازم اغسل وارص وارتب على طول على طول يعني. مسكت طبعا البلاستيكات كلها كده، وهحطها بقى ايه في الدولاب بره، الدولاب اللي هو ايه اللي انا حطيت فيه الخلاط وطبعا الاجهزه الكهربائيه. هحطهم من تحت كده، هيبقوا حلوين خالص ويعني مش هيتعبوني في حاجه. كمان حبايب قلبي عايزه اقول لكم ان يعني تركيب الرخام ده انا كان نفسي ان انا اركب الايه الرخام اللي هو الالوان والكلام ده والاسود، ويعني بصراحه انا لقيته غالي، وكمان كان مش هيبقى لونه حلو مع المطبخ، وانا ما كنت عايزه اغير المطبخ وكلام كتير يعني حصل في الموضوع. يعني انا بقيت مش مستقره، كنت قاعده بقالي اسبوعين مش مستقره، وجوزي ايه اقول له طب رن على الراجل اقول له كذا، يقول طب حاضر، وهو ما كانش يرن علشان عارف ان انا مثلا هيغير رايي في الكلام. فالمهم فعلا كنت بغير رايي وكده، ورحت في الاخر قلت له لا لا انا هعمل اللي هو الرخام العادي ومش هغير، لان انا عندي رخامه برضو في المطبخ هتشوفوها هنضفها دلوقتي معاكم. حلوه خالص يعني، يعني مش حلوه خالص، هي لونها ابيض، فما ينفعش ان انا كنت الون اعمل اسود وانا عندي رخامه بيضه، فقلت كله لازم يكون لون واحد وكده. وبعدين يعني الابيض ده حلو وسعره حلو خالص، يعني اقل سعر يعني في الرخام، ويعني ما شاء الله عليه حلو برضو انا بحبه. المهم جيت على الرخامه بقى اللي هي الاصليه اللي هي بتاعه المطبخ نفسه اهي. كنت حاطه عليها ستيكر وكده، فقلت بقى يعني هشيله. المهم هو تعبني شويه، بس اضطريت ان انا اشيله بقى علشان ايه يبقى نظيف يعني مكانه كده، وهو كان عليه مفرش وكل حاجه، بس بصراحه الستيكر ده ما يتركبش تاني خالص، زي ما قلت لكم في تركيب الستيكر بتاع البوتاجاز. ستيكر المطبخ ده اللي هو الستيكر ده بيلزق ما بيطلعش، ده ما ينفعش يتركب اصلا، شكله على الفاضي بجد. وغير كده لما بتيجي بتمسح الرخامه وهو عليه بيتمسح على طول، يعني حبه ميه كده تيجي تمسح اي حاجه وقعت عليه بيتمسح ويبقى شكله مش حلو. ف يعني انا بصراحه مش هركبه تاني الحمد لله، وطلع معايا الحمد لله. كنت بغسله بالسكينه على طول وطلعته، طريقه حلوه خالص. السكينه ديت بتطلع معايا على طول يعني، وان انا احك فيه بالليفه وكده على طول مع بعضيه يعني بيدوب معايا وبيطلع الاستيكر. المهم بقى الادراج برضو زي ما انتوا شايفين بعافيه برضو شويه. فضيتها كلها وهغسل كمان كل حاجه. وهغسل المكان برضو يعني هغسل الادراج كلها زي ما انتوا شايفين كده وهمسحها. مضطرة يعني ان انا استخدم المطبخ كده واقعد عليه شوية زي ما انتم شايفين. طبعا المفارش دي يا حبايب قلبي، المفارش دي كانت في الدولاب بتاع الاطفال. انا طلعتها علشان افردها يعني استخدمها في المطبخ، ما اشتريتش جديد بصراحة. المفارش اللي انتوا شفتوها اللي انا فرشتها يعني في الدولاب ومن فوق ومن الدولاب اللي واقف وفي الدراج دي يعني انا طلعتها من دولاب الاطفال علشان افرشها في المطبخ، لان طبعا هي كانت متقطعه وكده، فانا قصقصت منها وظبطتها يعني على المقاس وحطيتها، يعني قلت ان انا استفاد بيها احسن. ودولاب طبعا الاطفال هفرش فيه حاجه تانية يعني. المهم بقى بدأت ان انا اغسل المعالق كل حاجة بقى اللي هي المعالق الكبيرة والبتاع الطبيخ وكده، والادوات يعني كلها.
كله كان يعني طايل تراب بطريقة فظيعة، وما ينفعش ان انا كنت اسكت يعني عن مكان. فانا اليوم ده بصراحة وقفت اليوم كله انضف فيه من الصبح لحد الليل، والله العظيم تاني ما قعدتش. يعني قلت لازم اخلص، طالما بدأت حاجة لازم اخلصها خالص. كل حاجة كده على طول واصفيها زي ما انتوا شايفين، وبعد كده ان شاء الله هرصها معاكم، بس هسيبها تتصفى شوية. هنا برضو في الحيطة رجعت تاني مكان يعني الرخامة كده، كان من فوقيها بقى فيها حتة ايه ستيكر كده لونه اللي هو البني ده. هو لونه حلو والله وجميل، بس انا ما حبيتش ان انا يعني اسيبه. قلت اخلي البلاط يعني شكله حلو يعني وابينه، وسبت الحتة التانية دي، الحتة اللي هي اللي فيها بيج ديت في بني بصراحة حلوة شوية. والمهم ان انا بقى ايه اتجرحت وانا بشيله، يعني اتجرحت في السكينة بتاعة الغسالة ديت، الصرف بتاع المية ده، فيها حتة سكينة كده اتجرحت فيها في صباعي، يعني الحمد لله رب العالمين. بس شلتها يعني وبقت حلوة. بعد ما غسلتها بقى قلت افرش الايه المفرش. انا كنت غاسله المفرش برضو، المفرش ده حلو خالص، بفرشه على الرخامه بيبقى جميل جدا. غسلته وظبطته، كان في حاجه كده قصقصتها منه ويعني رجعته تاني، يعني في الرجا برضو ان انا ايه ان انا استخدمه تاني يعني. بعد كده بدأت ان انا ارص كل حاجة بقى مكانها. المعالق واي حاجة، الادوات كلها بتاع المطبخ كلها شلتها كده. والمكان ده برضو هو بعافية شوية برضو، يعني هو اساسا مكسور بس مستخدماه برضو، بحط فيه الزيت وبحط فيه الخل وفي كم صينية كده بحطهم فيه ليهم مكان يعني فيه، وبشيل فيه حاجات يعني. والمقصوصة والمعلقة الكبيرة والكلام ده كله شلتها فيه. هو المكان جرار، المفروض انه يكون جرار، اصلا هو مش جرار مكسور. ف... فمستخدماه كده على طول يعني الحمد لله رب العالمين. المهم بقى يعني انا مسحت البوتاجاز ونضفته. كان عليه تراب بس مش اكتر، وخدت العيون بتاعته وغسلتها. زي ما انتوا شايفين كده على طول غسلتها من التراب، ما كانش فيها اي حاجه. زي ما بقول لكم انا والله يعني انا نضفت البوتاجاز، وبعد كده يعني نضفت المطبخ، وبعد كده الراجل جه قاس، وبعد كده يعني على طول يعني ما فيش يومين وجه ركب. فالدنيا اتبهدلت، وهو اساسا كان نظيف وكل حاجه، يعني انا كنت مهتميه بكل حاجه يعني. فمش يعني الحمد لله يعني ربنا مسهلها معايا، وكنت بنضف كل حاجه يعني الحمد لله بكل سهوله. المهم بقى يعني كنت بحاول بأقصى الإمكان إن أنا أخد أي حاجة وأروق على طول وأمسح من ورا كل حاجة. أنا مسحت هنا من ورا المطبخ على طول، أنا مش كنت مسحاه معاكم من قبل كده، وبرده كان مليان تراب وكان طايل تراب من تحتيه جامد جدا، ونضفته برضو. هنا برضو يعني كنت هنا بقى وصلت باين يعني لليل كده أو في المغربية. طبعا انا كنت برتاح شوية برضو، يعني ارتحت في الوقت ده يمكن 3 مرات ولا 4. كنت اعمل حاجة واطلع ارتاح قبل ما المواعين تتصفى، قبل ما اي حاجة كده تتظبط معايا. المهم ركبت العيون بعد ما اتصفت مني ونشفت، وظبطت حاجات تانية طبعا. غسلت برضو كان المنظمات دي بقى، قلت ان انا هستخدمها واحط فيها ايه الحاجات بتاعة المنظفات. وبعد كده هشتري ان شاء الله جديد للتلاجة. طبعا كان طايل تراب برضو، المنظفات كلها كده غسلتها على طول على السريع. وهبدأ ان انا برضو ايه ارصها في المنظمات زي ما انتوا هتشوفوا دلوقتي. بدأت ان انا انشف المنظمات بقى بعد ما اتصفت معايا علشان ما يبقاش فيها مية او اي حاجة. وبدأت ان انا ارص فيها بقى ايه الديتول. انا الديتول ده جوزي يعني جايبه، يعني جابولي على بعضيه وانا بستخدمه، وسواء بيجيب لي الديتول السايب عادي، يعني انا بحب المنظفات خالص يعني هو بيحب يجيب حاجات كتير جدا في المنظفات وكده، فبيجيب كتير يعني. المهم برضو المنظم التاني حطيت فيه بقى ايه يعني الكلور والملمع. انا الازازه ديت حاطه فيها في واحده حاطه فيها سم اللي هو بتاع النمل ده، بكسره كده، اللي هو السم ده بشتريه من الصيدليه يعني، وبحطه بكسره فيه، باخد غطا كده واكسره بالميه، بصراحه حلو جدا للنمل. وواحده تانية ازازه تانية بحط فيها ميه على ديتول، سواء بلمع بها اي حاجه يعني على طول.
بتبقى سهله معايا. حطيتهم من تحت الرخام كده زي ما انتم شفتوا، رصيتهم من الرصه ديت. وغير كده بقى ان شاء الله يعني هركب الستاره، بس مش في الفيديو ده، الفيديو اللي جاي ان شاء الله. ستاره اللي هي تحت الحوض هتبقى جميله جدا، هتعجبكم خالص. وبعد كده حبايب قلبي دخلت على طول على المطبقيه. المطبقيه دي بقى اخر حاجه يعني عندي في المطبخ. قلت هنضفها على طول بقى، الاطباق والكوبايات كده بتاعت الشاي والكلام ده يعني. هنضفها، هغسلها، وبعد كده ايه هرص فيها على طول يعني ان شاء الله. اما عايزه اقول لكم على الايه اللي هو التوابل والدولاب بقى بتاع التوابل والحاجات ده سبته للاخر خالص. يعني في الفيديو اللي جاي ان شاء الله برضو هركب معاكم الستاره، وهرتب التوابل معاكم، دولاب التوابل معاكم، وهظبط الدنيا يعني، وهفرش المطبخ. يعني انا قسمت الفيديو على اتنين يعني، علشان قلت مش عايزاه يبقى كتير عليكم وكده. والله انا يعني الوقت كبير خالص، معلش انا اسفه يعني. بس انا مضطريه ان انا يعني اخليه فيديوهين. يعني قلت ليه اعمله كام فيديو كده، لا هو فيديوهين وخلاص. يعني هو والله اخد مني وقت كبير جدا. انا بقول لكم يعني يعني اخد مني يوم كامل، يوم كامل يعني. انا ضغطته في يعني في 30 دقيقة او اقل يعني من 30 دقيقة. دي حاجة حلوة يعني. المهم غسلت القعدة ديت اللي بتتصفى عليها الاطباق والايه والكوبايات. وكمان غسلت الاطباق اللي هي موجوده عندي في المطبخيه دي، الاطباق اللي موجوده عندي في المطبخيه. يعني انا مش بخبي اي حاجه عنكم ولا اي حاجه، كل اي بيت بيبقى موجود فيه الحاجات ديت يعني يا جماعه. المهم حبايب قلبي، عايزه اقول لكم ان الطقم اللي هو اللون الملون ده، اللي هو الميلامين. آه، هو كان طقم كامل طبعا. اشتريته بقى انا واختي من سنتين. بس قسمته انا وهي. يعني انا ما كنتش عايزاه بصراحة، يعني مش عايزة كتير، كنت عاوزة نصه بس. فاختي قالت لي انا اخد نصه وانتي خدي نصه. وطبعا تراضينا مع بعضنا يعني، واخدت انا نصه وهي نصه وكده. وظبطنا يعني الحسبة مع بعضنا. كان جميل جدا ونفعني خالص. يعني من كل طبق 3 اطباق يعني. حلو خالص يعني، نفعني. وكمان علشان المكان برضو كان ساعتها برضو المكان مش حلو. وبعدين يعني بصراحة بعد ما اشتريناه يعني النوع بتاعه مش حلو خالص. عارفين انا عندي طقم في النيش ميلامين حلو خالص، انا يمكن قدمت معاكم فيه قبل كده في الاكل وكده. جميل جدا والله، تحفة. اللي هو لونه ابيض في اسود، قدمت معاكم قبل كده كتير فيه. آه، عايزه اقول لكم حلو خالص. يعني ده حصل فيه حروقه كتير جدا. ومع اني بستخدم والله ده، يعني مش بقربه من البوتاجاز وكده. ده زي ده يعني. بس الصنعه بتاعته مش حلوه. صنعه اللي عندي انا كويس جدا. هو بصراحة هو غالي. أنا ساعة اشتريته كان غالي، اشتريته بساعة من 10 سنين، اشتريته ب650 جنيه. يعني بمبلغ برضو ساعتها، وكان حلو خالص الملامين اللي أنا كنت مشتريه ده. فكان نفسي ان انا اطلعه من النيش، بس قلت لا، انا هستخدم الاركوبال في الاول، وبعد كده لا قدر الله حصل حاجه هطلعه هو. المهم حبايب قلبي، بعد ما غسلت بقى وصفيت الاطباق كده زي ما انتم شايفين. رصيتها كده على طول، الرصه ديت على طول كده. رصات حلوه برضو، ما بتاخدش مكان ولا وقت ولا اي مجهود، وكل حاجه حلوه ما شاء الله كده. هي نظافه حلوه طبعا عامه، وبتخلي النفسيه كده مرتاحه وجميله. عايزه اقول لكم الدولاب ده برضو انا بسنده بحاجه كده صغيره علشان بيتفتح مني. انا بقول لكم من المطبخ بتاعي بعافيه، الحمد لله رب العالمين. على فكره اللون بتاعه عاجبني جدا، وانا اللي مختاراه ساعه اتجوزت. بس مع الاسف اللي عملهولي ربنا يسامحه، وانا مش عارفه اقول ايه. الراجل اللي عملهولي بصراحه يعني الالمونتال مش كده. انا جوزي لما عامل الالمونتال يعني في الشبابيك عندي في الشقه وكده، مش كده خالص بصراحه. ده المونتال يعني بصراحه شكله كده رخيص ومش حلو يعني. ساعه اعملهولي. المهم الكوبايه ديت صاحبتي كانت جايباها لي، عزيزه عليا يعني. كانت جايباها لي ساعه الفرح، وحطت لي فيها الصور بتاعتي يعني.
حلوة يعني، فمحتفظة بيها على طول، حطاها في المطبخ كده من فوق. المهم حبايب قلبي، دخلت بقى اخر حاجة على الرخامة بقى الجديدة اللي هي من قدام المطبخ بقى. يعني انا طلعت من جوه، يعني دخلت جوه طلعت على بره، علشان بس اظبط المكان. غسلته بالليفه طبعا، وكان فيه طبعا تراب جامد جدا، حاولت ان انا المه كله. وطبعا ده فيه دي رخامه من فوق، والرخامه من تحت الكبيره، وفي رخامه تانية من فوق خالص. فالرخامه اللي فوق خالص بقى طلتها بقى لما وقفت على كرسي وكده، وظبطتها يعني برضو، وغسلتها كويس. زي ما انتوا شايفين بحك اي حاجه كده بالليفه على طول. كنت هنا يعني قربت ان انا اخلص المطبخ، يعني كان في التشاطيب يعني. و... وكان خلاص اخر حاجه يعني هرصها. ده برضو الطقم ده طلعته من النيش. غالي عليا جدا، بحبه جدا. في حاجات كده معينه في النيش يعني بحبها خالص. الطقم ده انا اللي مختاراه يعني. وبحب اللون الكحلي فيه، مع انه على فكرة ساعة اشتريته من النوع الرخيص. وكان ايام ما كنت يعني بتجوز، يعني كان نازل طقم الفطار ده، كان هو اللي فيه فصوص والكلام ده. انا اخترت الطقم ده بصراحة، اللون ده جميل جدا وعجبني خالص الحمد لله. فطلعته من النيش، قلت ان انا احطه كده واجهه هيبقى شكله حلو يعني على الرف من فوق. وحطيت طبعا، حطيته كله من على الرف من فوق كده، ومن فوق طبعا الاطباق اي حاجه من فوق خالص بقى. هنا دي برضو اللي هي الشماعات دي انا اشتريتها كده. حسيت ان هي حلوه بتلزق على الحيط كويس، فهعلق عليها الايه الفناجين وكده. وعندي طقم الصواني برضو ده، صينيتين كده طلعته، قلت هستفاد بيه برضو. عندي طقم تاني في النيش، انا النيش بقول لكم كبير بتاعي، يعني ما شاء الله عليه، قلت ان انا استفاد منه احسن من ان انا اشتري اي حاجه من بره. وغير كده الموضه بتروح زي ما انتوا عارفين. وفي تجديدات كتيره جدا، يعني حاجات المطبخ دي بتنزل كتيره جدا. فحبيت ان انا يعني اغير يعني بصراحه. المهم بقى، يا رب يكون الفيديو عجبكم كده النهارده. ما تنسونيش بقى في اللايكات الحلوه الجميله. و... وشوفوا السبرتايه الحلوه دي الجميله ديت بقى محتاجه لايك حلو خالص. ان شاء الله هنشتغل مع بعضينا كده، وهنروق مع بعضينا ان شاء الله. حطيت الزرعه ديت برضو روزماري جميله جدا. اشوفكم في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله.